صرعت هاد البلاصة ولا لا؟ أن الله على كل شيء قدير. السده كي دايرة تشوف. ها انت اخويا، ها انت شوف شتي هادي يلا طيحتها انا، يلا جبت الربيع وطيحتها انا، هادي ما بغاش تكون. ها انت اخويا، ها انت شوف اخويا، شوف شوف اخويا، شوف اللي باش كيخدم ابا حمزة، ما كاينش. ها انت شتيها. نجي اخويا. شوف الماكينة ديال العصير كيفاش مغسوله، شوف المسائل هادي ما بعنا ما شرينا فيها، ولكن صافي لا. شوف ما كاينش، راه ما كنتفلاوش خويا. ها انت خويا، راه ما كنتفلاوش. ها انت، ها انت. واش بالك؟ ها انت خويا، ما كاينش التخرشيش. ها انت خويا فين غادي ندير مثلا الحوايج اللي يكونوا مقردين. هذه ثلاجه ماشي congélateur، هذا ثلاجه. اي حاجة تكون هنا، الفرماج ديال الساندويشات غادي يكون هنا، غيكون مغطي. شي لانشون اللي غادي نجيب او اللحم ديال سميتو غادي يكون هنا، خصو يكون مسدود ويكون هادي والتاريخ ديالو المسائل. لا خويا ما خاسرش بزاف. ها انت خويا، انت ها انت خويا. هادشي اللي صوبت كامل وهذا تمحنت شوية الى غير ذلك. راه المشروع عيوقف، يجي عندي شي واحد يقول لي خويا عزيز انا بغيت هذاك المشروع نعطيه ليه. mini la place معلم، غادي ندير حتى الخبز ديال la place. شي الخبز اللي غادي ندير ديال la place broodjes. هذا غنديرها شوية moyenne، ما كبيرة ما صغيرة، يقدروا ياكلوا فيها جوج. تصور اليوم ما كليتش واكل، شو واكل؟ ما كليتش والو. شي انا كنفرح ملي كنشوفها شي حاجة نقية، كنفرح. مسمن بالخليع، مسمن بالكفته، مسمن بالدجاج، ثلاثة الانواع ديال المسمن sur commande. شي حاجة واعرة، شي حاجة واعرة. مسمن بالخليع spécial، اللحم ديالو ما شاء الله ماشي الشحومات. انا بغيت ندير بالخليع، انا ما بغيتش ندير les frites. مالك خويا، اي حاجة بغيت نديرها ديالي انا نديرها، ما بغيت ما العيب عليا لا جيت تفرجت على شي حاجة. بغيت ندير بالفريت، ما بغيتش الفريت دوني فخو، بغيت ما بقيتش باغي هادشي هذا، نقدر نريح، نقدر نجمع ونطوي. دور ليا في الخوا نجمع ونطوي. الاثمنه غتجي في الوقت ديالها ان شاء الله. امين امين. منشنغلادباخ ما شاء الله، المحل فيما كان ما غيكونش محلول، المحل emporter، l'emporter، توزيع. اخويا دريس ما نقدرش نفوت هادشي. البعويد هذا فيه البعويد، لينكاس، اجاس، وغادي نبقى بحال ما هكا système واحد، ما نبدل ما نغير ما نزيد. اللي كيعشق النقاوات وكيعشق ال qualité وكيعشق. الروعة في الماكلة وذواق، مرحبا به. هذا غنتعامل معاه، غيتعامل معايا، غيفهمني، غنفهمو. علاش؟ عندي الجوده، عندي la qualité، عندي النقا، عندي ال service مزيان، عندي المعقول. انا باغي نخدم مع واحد الفئة من الناس. انا ما غنديرش الساندويتش ديال 15 درهم ولا 20 درهم ولا 25 درهم ولا، ما بغيتش، فيا ما نديرو، ما بغيتش. انا غندير ساندويتش ملي غتشوفو غتقول يا خويا عزيز. غادي كاين الناس اللي ما يحملوش، ولكن كاين اللي يموت عليه. ملي غندير لك ستيك ولا واحد faux filet، ماشي filet، faux filet، وغادي يتقرد وغادي يطيب مع البصله فقط، وغيدار لك في الخبز مع البصله، غيطيب شوية زيت العود وغيدار في الخبز مع البصله طيبة معاه، وغيدار مع واحد شوية ديال الخس وواحد شوية ديال ال cornichon، وغادي نصاوبو لك في خبز واعر، خبز واعر، ماشي خبز parisien ديال الدرهم، ياك؟ وغتكون معاه ان شاء الله شي عصير ولا معاه واحد الشليضه حداه صغيره. ايه، واش رخام ولا جرانيت ولا ما عرفتوش، عجبني، قلت لي عطيني هذا الشيء. هذه كانت حفره، هذه البلاصة هذه عندي كيفاش كانت وعندي كيفاش ولات. هذه كانت حفره، البلاصة هذه كانت حفره، وشحال من حفره رجعتها كاينه. جلجت، سقفت plafond، السده كيفاش رجعت السده، كيفاش نقيت السده، نوريها لكم تخلعوا. نوريكم السده. واخا سيدي، تشوف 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 السده كي دايره، تشوف تشوف تشوف. طلعت نعس هنا وتبقى ليلة ونهار. وهذه شوف الماكينة الصابون فين، شوف الماكينة ديال الصابون. شي كيبان لي واحد الوسخة هنا خاصها تجفف مع شي واحد بالصباط. هنا فين تحط المسائل اللي كنحتاجوها من بعد باش ما نبقاوش غادي نجي نتقداو الى غير ذلك. صرعت هاد البلاصة ولا لا؟ ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ياتينك سعيا واعلم أن الله على كل شيء قدير. أخرى كتعجبني. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات مناما. وارزقهم من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار. بئس المصير. فلم تقتلوه ولكن الله قتله وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. شوف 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 راه بس شوف ما كاينش شي. بحال هي، بحال هنا، بحال هولندا. شوفوا الباربه كيفاش مقطعه ومحطوطه في الثلاجة واجدة. ايوا.